السلام عليكم خاوتي، j'espère que ان شاء الله تكونوا bien. راح نعطيكم نصيحة لله في سبيل الله باش الانسان يكون يعرف باش ما يطيحش في الغلطة وما يغلطش ان شاء الله. شوفوا خاوتي، هادو ما les bougies نحيناهم من la voiture. هادو اقراو واش راه مكتوب هنا باش ياكو تقدروا تقراو ولا راك تقراو هنا ولا هنا. هادو les bougies تاع ال Campus هما le même filetage كيما تاع 301، بصح ما تدونيش كيما يلازم الحال وما تمتش واش يلازم الحال. les bougies تاع 301 شحال من خطره درت عليها فيديو خويا. الا ما ديرش les bougies la référence هادي خويا 881 80، هادي 881 80 96 762 881 80، راك ما درت والو concernant 301 و 208. هادو هما les bougies تاعها d'origine. هاي ليك هادي دوك عاودت لها courroie distribution، سيد قال لي dératé شوية légèrement. كي جيت ن vérifier لقيت بلي les bougies ماشي تاعها. شوفوا يا خاوتي العزاز، شوف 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 la différence. هذه l'étincelle وين تجي وشوف الاخرى وين تجي. même les pièces détachées خاوتي، ان شاء الله تكونوا معنا في la page. كي يجي انسان يشري ما تعطيلوش هذو كيف كيف، ماشي كيف كيف، c'est pas la même chose. شوف la tête تاعها بلاتينيوم من تحت، شوف la tête هادية ماهيش دير l'étincelle واش لازم، parce que هذا البيستون فيه chambre précombustion محفر. البيستون هذا la chambre تاعها des fois تكبر des fois تنقص grâce على هادو les déphaseurs. كي يدير retard ويدير l'avance ça dépend كيفاه تولي. donc حاجة تاعها ماشي تاعها ماشي تاعها. وكان هكذا كانوا يديروا les bougies كاع كيف كيف، يطلعوا على كاع الطوموبيلات. انا je vois pas علاش شغل طوموبيل كيما هذه يركبوا لها les bougies ماشي هما وتولي ما تدورش مليح، تولي فيها مشاكل، تاكل l'essence وكذا، parce que غلطه صرات وحنا اللي عمدنا على الغلطة تاعنا. donc ماذا بك كي تجي راح تشري طوموبيل، كي تجي تشري pièce اشري تاعها، même pièces détachées. كي تجي تبيع pièce الانسان قال خويا، قال هاي لك les bougies تاعها يديروا tant، هام لك هام لك، كيما شغل تنقص 50,000 ولا 100,000 ولا 40,000 ولا باش تولي في مشكل له. donc حاضروا على la pièce هذه. هي الطوموبيل كيفاه تروح، هي منين تروح؟ تروح pièce ماشي تاعها، من بعد كيفاه تولي la panne. انت تجيبها لي زعما انا mécanicien يجيبها لي نقول له خويا les bougies معاودين، هو معاودين d'origine، مهني كاع شريتهم جدد. ومن بعد انت les bougies تنحيهم من راسك تروح لحاجة واحدة اخرى، انت déjà كهربت على la panne، la panne كرهت عليها. donc انا ولا اللي تجي يقول لي زعما راني عاودت وكذا نبدا من دار وجديد، ما نديرش كاع الهضرة، نبدا ن vérifier les bougies، ن vérifier les injecteurs، ن vérifier faisceau تاع électricité، ن vérifier pas mal de choses، parce que انت تقول لي les bougies جدد وما les bougies كاع ماشي تاعها. انا ولينا في غلطه كبيرة. les bougies تاعها هام ليك سهام هام 881 80. شوفوا ها شوف la bougie تاعها les NGK les spéciales الطوموبيل هذه لا 301 208، هذا ما كان هكذا خاوتي. donc الى تبداو هكذا تبدلوا الاخر راهي ما تشدلكش الطوموبيل، تقدر تصوتي لك بوبينه من بوبينه تولي في carburateur، يقدر يصراو بزاف حفايس هكذا خاوتي. هاي السلام عليكم.